السعال مزعج، صح؟ بس المهم نعرف هل هو جاف ولا معه بلغم. الفرق هو مفتاح الحل. السعال الجاف تحس فيه بحكة، أما اللي ببلغم فهو يساعد الجسم يتخلص من المخاط. طيب، للسعال الجاف نبدأ بأسهل حل، مشروب العسل والليمون الدافئ. تحضيره ما ياخد وقت، العسل يغلف الحلق والليمون يخفف الالتهاب، راحة فورية. وفي حل ثاني بسيط ومدهش، وهو استنشاق البخار لترطيب الحلق المتهيج. البخار بيرطب المجاري التنفسية وبيهديها فوراً، وممكن نضيف زيت أوكاليبتوس لتأثير أقوى. طيب، وإذا كان السعال ببلغم، هنا شاي الزنجبيل هو الحل الأمثل. الزنجبيل طبيعياً مضاد للالتهاب، وبيساعد على تفكيك البلغم العالق، فعال جداً. وهذه طريقة قديمة ومجربة أثبتت فعاليتها، الغرغرة البسيطة بالماء والملح. الغرغرة مش بس تنظف الحلق، لكنها تخفف التورم وتساعد على طرد البلغم. وهذه شوية نصايح ذهبية لأي نوع سعال بتساعد على الشفاء بشكل أسرع. لكن لحظة، لازم نعرف متى هاي الحلول ما بتكون كافية ومتى لازم نشوف الطبيب. لو السعال طول لأكثر من أسبوعين أو كان معاه حرارة أو ضيق نفس، لازم استشارة طبية. الخلاصة، لازم نسمع لجسمنا، هو اللي بيعطينا الإشارات الصح. وهنا السؤال الأهم، هل فعلاً بنعرف كيف نسمع لإشارات جسمنا قبل ما يفوت الأوان؟